احنا عايشين متعذبين. فالناس يجي تقول لي ايه، انا خايفه اعمل ثيرابي علشان مش عايزه اتوجع. طب واللي انت عايشه ده كله ما بيوجعش؟ الاب اللي بيقول لي انا ابني عمال يتفرج عليا انا ومراتي بيقول لي انا كمان مش ملاك، بقول له ده مش عذاب؟ بيقول لي اصل انا مش عايز اطلع الغضب اللي جوايا، لان انا لو حسيت بالغضب اللي جوايا اللي انا كاتمه هبقى زي ابويا اللي انا بكرهه من كتر الضرب اللي هو كان بيضربه لي. فانا مش عايز احس بعنفي عشان مش عايزه ابقى زي ابويا. فالقصه معقده، ما هيش سيمبل كده احس بالعاطفه افرغها وخلصنا. لا، انا مش عايزه ابقى زي ابويا، فبالتالي انا لازم اكتم غضبي. فكتمته لغضبه مخلياه بيتعذب. لو طلع الغضب في المخده وطلع كل غضبه من مراته ومن ابوه ومن اللي بيتعامل فيه، احنا ما بنقولش يروح يأذي حد، احنا بنقول يطلع الطاقه العاطفيه اللي مخزونه جواه. هيقدر يقعد قدام البني ادم اللي قدامه ويقيس كميه العنف اللي جايه له قد كده، يرد عليها قد كده، مش قد كده قد كده. فلما احنا بنعمل كده احنا بنطلع من العذاب